بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، في هذا المساء 17 من شهر جماد الأول لعام 1433 للهجرة، أسعدنا تواجدكم أيها الحضور الكريم في الحفل الذي يقيمه الشاعر عمير بن مناع العجوني تكريما للمشاركين والشعراء وصفوف المحاورة الذين شاركوا في الأنشطة التي أقامتها لجنة التراث والفنون الشعبية بجمعية الثقافة والفنون بحائل، وهي نشاط يوم التراث الشعبي ونشاط مشاركة الجمعية في الفعاليات المصاحبة لرالي حائل 2012. وخير ما نبدأ به حفلنا هذا قراءة عطرة للقارئ تحسين الطيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. أيها الحضور الكريم، أما الآن مع كلمة مدير فرع جمعية الثقافة والفنون بحائل الأستاذ خضير الشريف، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نقيم الليلة هذا الاحتفال تكرما وكرامة من الأستاذ عمير بن مناع. سعدنا خلال الأيام الماضية في أثناء الفعاليات المصاحبة التي نظمتها الجمعية لرالي حائل، وأيضا يوم التراث الشعبي سعدنا بحضور لأول مرة فرق المحاور التي شاركتنا خلال تلك الأيام، واستطعنا أيضا تسجيل حضور جميل وإشادة من كثير من المتابعين لأنشطة الجمعية. لم يأتي